السلام عليكم، أزول فلاون، كي راكم؟ واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. جيت نحكي انا تاني على مروان قروابي. مروان قروابي الى ممثل دراما ولا comédien، يعرف بزاف comédien. هاد المرة درت له حالة خاطر لعب دور امرأة. كان نرجع شوية من اللور نلقاو كمال بوعكاس في جمعي فاميلي لعب دور امرأة عزوزة. est-ce que واحد هضر عليه ولا حبيت تقولوا بلي كمال كبير على مروان؟ ودوك هاد السنة في حصة تاع زوم انيس حراشي يدير عفايس كيما تاع مرا، واحد ما حكى عليه. ومروان قروابي خرجتو كامل المواقع تهضروا عليه. حبيتو انتقاد، شوفوا اللي دار المخرج اللي كتب السيناريو، ما تضربوش باك، هذا غير تمثيل، ما فيها والو. ما باليش راكم علاش انتقاد هذا. واش نقول لكم؟ ما عندي واش نقول. انا مع مروان قروابي، متضامن معه.